تعالى اقول لك على احلى والذ تتبيله تعملي بيها الفراخ المشويه. سهله وبسيطه ومكوناتها كلها موجوده في البيت، وهتخلي الفراخ بتاعتك بقى طريه كده ومستويه ودايبه كمان، وطعمها مش قادره اقول لك هيبقى حلو قد ايه. ايه يا جماعه الجمال اللي احنا شايفينه قدامنا ده؟ بجد خطيره. هنعمل كمان جنبها رز مبهر، الاتنين هيطلعوا بجد في منتهى الجمال، حلوين جدا. شايفين الفراخ دايبه كده ومستويه وشاربه بقى من التتبيله. بصوا كده الفراخ، شايفين؟ بصوا الفراخ يا جماعه من جوه عامله ازاي، بجد والله كان طعمها حلو جدا. والرز كمان كان مفلفل، ومش قادره اقول لكم بقى كان طعمه لذيذ قد ايه. يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول عليه الصلاه والسلام، وتعالوا بينا نشوف عملناهم ازاي. هنحتاج للتتبيله كوبايه من الزبادي، هضيف عليها معلقتين كبار من صلصه الطماطم، ومعلقتين كمان كبار من الكاتشب، معلقه صغيره توم باودر وبصل باودر، نص معلقه صغيره فلفل اسود، نص معلقه صغيره بابريكا، معلقتين صغيرين من الملح، نص معلقه صغيره من بهارات الفراخ، 3 معالق كبار من الزيت، وعصير ليمونه. هي دي التتبيله البسيطه اللي مكوناتها كلها موجوده في البيت. هنقلبها بقى مع بعض كده كويس جدا علشان كل المكونات تدخل مع بعضها كده بالشكل ده. الفراخ بتاعتي مغسوله ومتصفيه من الميه كويس جدا، مجهزاها كده جنبي زي ما احنا شايفين. هبدا اخد الفراخ دي واعمل فيها فتحات كده بالشكل ده علشان التتبيله تدخل جوه الفراخ وتتشرب منها وتبقى حلوه جدا. شايفين؟ هعمل كده فتحات في كل الفراخ بتاعتي، وهخلص الكميه كلها وانزل بيها كده في طبق التتبيله. هبدا هنا بقى اقلب كويس جدا. زي ما قلت لكم لازم ندخل التتبيله كويس كده جوه الفراخ وجوه كمان الفتحات اللي احنا عملناها، وهنتبل كويس جدا كده من تحت الجلد كمان. هخلص بقى كل الكميه، وعشان الفراخ بتاعتي الحلوه دي تشرب كده من التتبيله ويبقى طعمها حلو، لازم نسيبها في التلاجة، يا اما من بالليل للصبح، او نسيبها على الاقل 4 ساعات في التلاجة. بعد ال4 ساعات جبت ميه مغليه حطيتها في صينيه، وحطيت كده حبتين من القرنفل وعود من القرفه الخشب، وحطيت كمان حبهان. جبت الشبكه ورصيت كده الفراخ على الشبكه، وحطيت كمان معلقتين من التتبيله في قلب الميه. الفرن بتاعي ساخن على درجه حراره 180. خدت الصينيه الحلوه دي ودخلتها بقى على الشبكه في النص. تعالوا بينا بقى نعمل الرز. هحتاج لمعلقتين كده من السمنه، حطيتهم في حله. نزلت بقى بالتوابل بتاعتي، عباره عن مرق الدجاج وحبهان وقرنفل، وكمان نص معلقه صغيره من الكركم. حطيت كمان عود من القرفه الخشب وورقتين من اللورة. قلبتهم مع بعض كويس جدا كده بالشكل اللي احنا شايفينه. نزلت بقى كده عليهم بالرز اللي انا غسلاه كويس جدا، مصفياه كمان من الميه. دول كوبايتين ونص من الرز. هقلب الرز كويس مع التوابل واشوحه كده بالشكل اللي احنا شايفينه ده. هنزل بقى كده بالميه المغليه على الرز والتوابل. مش قادره اقول لكم بقى ريحتهم كانت حلوه قد ايه. قلبتهم كويس جدا وضفت كده الملح طبعا، وظبطت بقى كده الميه والملح بتاعت الرز. قلبتهم وهسيب بقى الرز بتاعي كده يتشرب. وبعد ما هيتشرب بقى هجيب ربع كوبايه من الميه، او اقل كمان من ربع كوبايه. هضيف عليها ربع معلقه صغيره من بودره الزعفران. هقلبهم مع بعض وهنزل بيهم كده على الرز. مش قادره بقى اقول لكم هنا ريحه الرز كانت حلوه قد ايه، وكمان لونه لما اتغير بالشكل اللي احنا شايفينه ده كان حلو قد ايه. قلبته وغطيته وسبته بقى حوالي كده نص ساعه على نار هاديه جدا. الرز استوى وطلع كده بالجمال اللي احنا شايفينه ده. عايزه اقول لكم خطير، حلو جدا، مفلفل كده، وريحته كمان كانت جميله. شايفين؟ خلاص كده الاكله بتاعتنا خلصت. الفراخ بتاعتنا قعدت في الفرن ساعه وربع. قبل ما اطلعها بقى من الفرن شغلت لها الشوايه، خدت اللون التحفه اللي احنا شايفينه مع بعض ده. ايه يا جماعه الجمال اللي احنا شايفينه ده، بجد خطيره. اكله سهله ولذيذه، وبجد عايزه اقول لكم ان هي اكله مطاعم. بصوا الفراخ من جوه عامله ازاي، شايفين؟ حلوه جدا. يلا جربوها وقولوا لي رايكم فيها ايه في التعليقات. ما تنسوش تعملوا للفيديو لايك وشير. ما تنسوش كمان تقولوا لي رايكم ايه في الفراخ. مستنيه بقى كده تعليقاتكم الجميله.